السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم. دونك في الفيديو هذا كما تفهمنا باش نصلحوا ليكزرسيس 2 كومبلكس باك مات 2018. اوكي، سيسيون برينسيبال. باهي، قبل ما نبداو بالكوريكسيون ما تنسوش باش تشتركوا في القناة باش يوصلوكم الفيديوهات الكل والدروس الكل. باهي، دونك نيكاتي عندنا ليكزرسيس، اوكي، وهذا الفيجير اللي هو تبع ليكزرسيس. نبداو نقرا لونسي. نيكاتي قال لنا سوا تيتا ان ريال نون نيل، اوكي. دونك تيتا ان ريال ابارتيان ار. في الفيجير نيكاتي عندنا ان ريبيراتورمي اللي هو او اي في، عندنا سيركل سي دي سونتر او دي رايون 1، وعندنا اي ان بوان من السيركل سي تيل كي اي او اي كونغري ا تيتا موديلو دو بي، اوكي. نيكاتي عطينا لا فيكس نتاع لي بوان اف و جي، عطينا هنيكاتي ديمي سيركل دو ديامتر اف جي، ودي هي الانترسيكسيون تاع ديمي سيركل والاكس او في، اوكي. وهذا الفيجير فيه كل شيء. دونك هذه السيركل نتاعنا، وهذه الاي، اوكي، هذه لونغ تيتا، هذه الديمي سيركل، هذوما اف و جي عطانا لي زافيكس نتاعها. دونك وهذه دي اللي هي انترسيكسيون تاع ديمي سيركل والاو في، واضح. باهي، نرجعو نشوفو اول حاجه شني. باهي، كي قال لنا اول حاجه فيريفي كي او دي او كاري ايكال 1 بلس راسين دي دي. إذا كان نشوفو الفيجير هذه او دي، اوكي، هذه او دي. باهي، هني كي اش عندنا؟ عندنا دي ان بوان ابارتيان للديمي سيركل دي ديامتر اف جي، اوكي. الور تريانجل دي اف جي شبيه تريانجل ريكتانجل، واضح. باهي، خلينا نكتبو الحكايه هذه. عندنا دونك نكيتي دي ابارتيان للديمي سيركل اللي الديامتر نتاعها اف جي. الور عندنا دي اف جي est un triangle rectangle en D. واضح. دونك هذه الحكايه الاولى اللي باش نستحقها. به، ثم قاعده مهمه برشا بالنسبه للتريونجل ريكتانجل، اوكي. مثلا هني كي نعملوا تريونجل ا بي سي، مثلا هذا ان تريونجل ا بي سي، دونك هذه الأ مثلا ريكتانجل هنيكاتي، هذه البي وهذه السي، اوكي. هذه بي سر دا، واضح، حتى كانها ماهيش بي سر دا، هي هنيكاتي. به، عندنا قاعدة مهمة هنيكاتي في أي تريونجل ريكتانجل. عندنا مثلا نسمو هذه هاش البروجيكتي أورتوغونال نتاع الأ سير بي سي. عندنا أ هاش أو كاري إيكال لو برودوي دي سيغمون تاع ليبوتينيس. لي دي سيغمون هنيكاتي هما شنو؟ البي هاش والسي هاش، اوكي. دونك ا هاش او كاري ايكال بي هاش و سي هاش، واضح. باهي، اذا كان نطبقوا القاعده هذه في تريونجل دي اف جي، اش يكون عندنا؟ او دي او كاري، او دي او كاري، دونك اللي هي هنيكاتي عندنا ا هاش ايكال او اف و او جي، والا ايكال نعملوها كيما هنيكاتي بالضبط، ايكال اف او و جي او، واضح. باهي، ايكال. باهي، تو اللي كان نرجعو نيكيتي ليكزارسيس، دونك عطيني لي زافيكس نتاع البوان اف و جي، واضح. دونك نيكيتي لافيكس نتاع الاف هو مانزا، لافيكس نتاع الجي ان بلس راسين دي دي. باهي، دونك بما ان لافيكس نتاع الاف 1، دونك الاو اف قداش باش يكون؟ الاو اف باش يكون هو الموديل تاع زد اف، وزد اف هو مانزا، دونك باش يكون 1، واضح. خاطر الموديل تاع زد اف هو الموديل، دونك نيكيتي عندنا موديل دي زد اف اللي هو ايكال او اف، نعمل كيت فيكتور اللي هو ايكال او اف ايكال فالور ابسولي دو ماينس 1 ايكال 1، واضح. باهي، فوا او جي. او جي كيف دونك نكيت باش نعمل 1 بلس راسين دو 2، واضح. دونك نكيتي عندي هذه 1 وهذه 1 بلس راسين دو 2. باهي، 1 فوا 1 بلس راسين دو 2، دونك باش تعطيني 1 بلس راسين دو 2. هذه الاو دي او كاري اللي حاب عليها هو. عندي بي قال لي سوا ا لي بوان دافيكس زد ا، دونك نعمل هكاكي زد ا égale I racine de 1 plus racine de 2 exponentielle I θ. اوكي. باهي، نبداو نوصلو إلي زد A égale OD exponentielle I donc I θ plus puissance 2، واضح.
دونك هاني كاتي كيفاش باش نخرجوا من زد ا ايكال اي راسين دو 1 بلس راسين دو دي اكسبوننسيال اي تيتا باش نوصلوا لزد ا ايكال او دي اكسبوننسيال اي تيتا بلس بي سور دي. باهي الحكايه سهله على الاخر زاد هاني كاتي واضح. جيست تم حكايات لازمنا نعرفوه. هاني كاتي لازمنا نعرفوا اللي اي ايكال اكسبوننسيال اي بي سور دي واضح. باهي اذا كان نعوض الاي بالاكسبوننسيال دونك هاني كاتي شو اللي عندنا اكسبوننسيال اي بي سور دي راسين دو 1 بلس راسين دو 2 دونك هذه باش نخليها كيما هي اكسبوننسيال اي تيتا اللي هي ايكال. باهي نجيب الراسين على الاول 1 بلس راسين دو 2 لما الاكسبوننسيال مع بعض دونك نكتب شو اللي عندي اكسبوننسيال اي تيتا بلس بي سور 2 واضح. باهي ايكال. باهي هذه شنو هذه انا باش نعملها نيكاتي هي او دي او كاري واضح. دونك نيكاتي عندنا او دي او كاري ايكال 1 بلس راسين دو 2 معناها ايكال راسين دي او دي او كاري واضح. خاطر تحت الراسين عندنا او دي او كاري اكسبوننسيال اي تيتا بلس بي سور 2 ايكال راسين دي او دي او كاري باش تعطينا او دي اوكي اكسبوننسيال اي تيتا بلس بي سور 2 واضح. هذه الفورم تاع زد ا اللي يحب عليها هو هنيك. باهي بعد كده يحب كونستروير لي بوان ا. باهي كيفاش باش تصير الكونستركسيون تاع البوان ا. دونك نمشي هنيك للفيجير ديسان دونك نختار مثلا كولر هذا. باهي هنيك عندنا دونك عندنا لارغيمون دي زد ا ايكال شنو تيتا بلس بي سور 2 واضح. وعندي الموديل ايكال او دي. باهي خلينا نرسم الارغيمون الساعه. باهي لا هذه عندنا تيتا اوكي باش نرسم هنيكاتي نرسم هنيكاتي البيربونديكولار على الاو اي. علاش؟ على خاطر حاجتي تيتا بلس بي سور 2 دونك هذه تيتا هذه بي سور 2 معناها هذه لونجل هذه الارغيمون تاع زد ا اوكي هذه الارغيمون تاع زد ا. علاش؟ خاطر عندنا فيها تيتا وزدناها بي سور 2 واضح. باهي كيفاش نرسم الاو دي؟ او دي سهل على الاخر جيست باش نزيد هنيكاتي او دي. دونك عندنا هذه او دي نجي مثلا بالكار ولا حاجه دونك هذه شوف هذه قداش من الاو للدي ونعملها هنيكاتي واضح. هذه البوان ا. باهي هنيكاتي عندنا دوزيامون اون كونسيدير دون سي ليكواسيون ا. شوفوا شنو هي ليكواسيون ا. دونك عندنا زد كاري بليس راسين دو 2 سير اي راسين دو 1 بليس راسين دو 2 هنيكاتي عندنا اكسبوننسيال اي تيتا و زد بليس اكسبوننسيال دي زي تيتا ايكال 0. هذه ليكواسيون. اول حاجه قلنا فيريفيي كي زد ا ايت اون سوليسيون دو ا. اش لازمنا نعملوا هنيكاتي نعوضوا هنيكاتي زد بالزد ا ونشوفوا اسكو نلقاه 0 ولا لا. باهي هنيكاتي باش نعمل دونك باش نعمل زد ا او كاري بليس راسين دو 2 سير اي فوا راسين دو 1 بليس راسين دو 2 اكسبوننسيال اي تيتا زد بليس اكسبوننسيال دي زي تيتا. هنيكاتي عندي زد ا كيف خاطر ديما باش نعوض بزد ا ايكال لازمنا في الاخر نلقاها ايكال 0 ايكال. باهي دونك نعوض اي راسين دو 1 بليس راسين دو 2 اكسبوننسيال اي تيتا كلها او كاري هذه بليس راسين دو 2 سير اي راسين دو 1 بليس راسين دو 2 اكسبوننسيال اي تيتا. دونك انا كي باش نضرب في زد ا عندي اي راسين دو 1 بليس راسين دو 2 دونك نحب نكتبها نكتب كلها اكسبوننسيال اي تيتا واضح. هذه زد ا بليس اكسبوننسيال دي زي تيتا. باهي تو نحسب هذه دونك عندي باش تولي عندي اي كاري. اي كاري هي موان 1 فهذه موان 1 بلس راسين دو 2 كلها او كاري راسين دو 1 بلس راسين دو 2 كلها او كاري دونك باش تعطيني 1 بلس راسين دو 2. علاش؟ خاطر الراسين باش يتنحى او كاري. باهي اكسبوننسيال دي زي تيتا لو كاري كي تهبط الاكسبوننسيال دونك نكتب باش تولي 2 بليس. باهي هني كاتب باش نعمل سامبليفيكاسيون اوكي دونك باش نعمل سامبليفيكاسيون بالاي جيست نبدل الكولور دونك باش نعمل سامبليفيكاسيون بالراسين دو 2 والاي راسين دو 1 بلس راسين دو 2 اي هني كاتب زاد كيف باش نحى الاي باش نحى راسين دو 1 بلس راسين دو 2 واضح. دونك هني كاتب باش يقعد عندي راسين دو 2 اكسبوننسيال
دي زي تيتا. علاش دي زي تيتا؟ خاطر عندي اكسبوننسيال اي تيتا فوا اكسبوننسيال اي تيتا. واضح؟ باهي نيكيتي بليس اكسبوننسيال دي زي تيتا ايكال. باهي باش نحل الموا هذه دونك تولي موا اكسبوننسيال دي زي تيتا موا racine de d exponentielle d زي تيتا بليس racine de d exponentielle d زي تيتا بليس exponentielle d زي تيتا. واضح؟ باهي نعمل simplification دونك تنحى هذه وتتنحى هذه دونك بالنسبة لهذه باش تنحى هذه. واضح؟ إيكال زيرو. دونك هذه الفيريفيكاسيون تاع زد أ كاين سوليسيون. كيف نجمو نقولو ألور زد أ est une solution de E. واضح؟ باهي شوفوا B تو. B قال لنا on désigne par B le point d'affixe ZB où ZB est la deuxième solution de E. déterminer ZB. باهي كي حبنا نخرجوا ZB عندنا ندير ريلاسيون ما بين لي سوليسيون نتاع ليكواسيون. ما نحبش نستعملوا واحدة منهم اللي هي عندنا Z1 و ZD إيكال سي سير أ. واضح؟ دونك والأخرى نتاع السون. باهي باش نخدموا بهذا. احنا اش عندنا ZA وعندنا ZB. باهي دونك باش نعمل ZA و ZB إيكال سي سير أ. دونك ZB إيكال سي سير أ فوا 1 سير ZA. نجي كي تو باش نبدا نعوض ZB إيكال. باهي شنو هو السي عندنا نيكيتي؟ باهي نيكيتي بالنسبة للأ والبي والسي دونك هذه الأ نيكيتي دونك باش تعطيني أن والبي دونك البي هي الحكاية هذه كلها. أوكي جيست نحى الزاد دونك الباقي كلها بي. هذه كلها البي ونيكيتي عندي هذه السي. واضح؟ اش معناه؟ معناه نيكيتي السي باش تكون اكسبوننسيال دي زي تيتا تصير أن. أوكي خاطر الأ أن فوا أن سير زد أ. زد أ هي إي racine de 1 plus racine de 2 exponentielle I θ. واضح؟ إيكال. باهي نيكيتي اللوطة باش يقعد عندي دونك I racine de 1 plus racine de 2. باهي والفوق. باهي بالنسبة للفوق تو باش نشوف لي زيكسبوننسيال دونك نيكيتي عندي اكسبوننسيال دي زي تيتا اكسبوننسيال دي زي تيتا فوا اكسبوننسيال موان زي تيتا. على خاطر هذه كي تطلع لفوق دونك باش نزيدها سيني موان. واضح؟ دونك الاكسبوننسيال هذه كي تطلع لفوق باش نزيدها سيني موان هذا الإي معناه موا إي تيتا باش تولي. دونك زد بي في الآخر إيكال اكسبوننسيال إي تيتا سير إي راسين دو 1 بلس راسين دو 2. هذه زد بي. باهي تو نتعدو تروازيامون دونك أ هني كي تحب مونتري كي لي بوان أو أ بي سون أليني. كي أو montrer que O, A et B sont alignés. باهي هني كاتي عبارة قال لنا montrer que OA et OB sont collinéaires. علاش؟ على خاطر كي ضل دي فاكتور كولينيير وعندهم ان بوان كومان دونك لي تروا بوان باش كل اليني. واضح؟ باهي نشوفوا حكاية مهمة برشا شفناها في الفيديوهات اللي فاتت نتاع الكومبلكس باش نزيد نذكركم بها نيكاتي اللي هي نتاع الفاكتور كولينيير. نقولوا OA et OB sont collinéaires si seulement si ZOA sur ZOB appartient à R. اوكي دونك لازم يكون ريال. باهي ونقولوا OA et OB sont orthogonaux si ZOA sur ZOB appartient à IR. اوكي دونك عدد فوا اي. واضح؟ معناها ايماجينير. دونك هني كي هذا باش يكون ريال بير هذا هنا شكون ايماجينير بير. واضح؟ فهني كي نحسب الزد او ا
سير زد او بي إيكال دونك زد A موان زد او سير زد بي موان زد او إيكال به زد A هي إي راسين دو 1 بلس راسين دو 2 إكسبوننسيال إي تيتا و زد بي لقيناها إكسبوننسيال إي تيتا سير إي راسين دو 1 بلس راسين دو 2 أوكي إيكال باهي نسامبليفي لي زيكسبوننسيال أوكي شماش تولي إي راسين دو 1 بلس راسين دو 2 و دونك هادي باش تولي لانفيرس دونك تطلع الفوق باش تولي إي راسين دو 1 بلس راسين دو 2 واضح باش تولي عندي إي كاري 1 بلس راسين دو 2 اللي هي إيكال دونك إي كاري موان 1 باش تولي موان 1 بلس راسين دو 2 أبارتيان لإر أوكي وإلا نجم نقولو ريال بير ألور أو A et OB sont collinéaires et ont un point commun O, alors O, A, B sont alignés. واضح به نيكات يعطينا دونك في B عطانا ZC égale OD exponentielle I θ اوكي به قالنا بلاسي لي بوان سي إذا كان نجيو نيكات اللي فيغير دونك عندنا هذه تتا عندنا او دي دونك شماش نعملو باش نزيدو الدروات هذه كالعاده اوكي ونيكات عندنا او دي دونك يلزمنا ناخذ نفس الطول نتاع الاو دي دونك باش نعملو نيكات دونك هذه مثلا او دي نيكات نقولو او سي مثلا باش تجي هنا مثلا اوكي دونك نقولو هذه البوان سي واضح جيست نيكات عندنا لونغ تتا دونك عارفين البوان سي وين باش تجي بالضبط دونك باش تجي منه اوكي على الدروات هذه جيست ناخذو القياس او دي ونعملوه هنا واضح ده تعداو لسي تو دونك سي قال لنا مونطري كي افيكس دو ا سي سير لافيكس دو ا بي ايكال سين دو 2 سور 2 1 بلس اي سهل برشا نحكيتي دونك جيست باش نبدا من الاول باش نعملو افيكس دو ا سي سير افيكس دو ا بي إيكال به نكتب باش تكون زد سي موان زد أ سير زد بي موان زد أ ونعوض أوكي دونك نرجع نكتب باش تكون إيكال باهي بالنسبة لزد سي دونك عندنا أو دي إكسبوننسيال إي تيتا والأو دي هي دونك راسين دو أن بليس راسين دو دي باش تكون إكسبوننسيال إي تيتا هذه زد دي هذه زد سي موان زد أ اللي هي إي راسين دو 1 بلس راسين دو 2 إكسبوننسيال إي تيتا دونك نزيد نكتب نكتب زد أ مرة أخرى باش نستحق اللوتا 1 بلس راسين دو 2 إكسبوننسيال إي تيتا دونك نكتب عندي زد بي هي إكسبوننسيال إي تيتا سير 1 بلس راسين دو 2 كلها أون راسين وعندي إي واضح هذه زد بي دونك طلعناها على الأول باهي نكتب نجم أول حاجة نحل إكسبوننسيال أوكي دونك باش نعمل سامبليفيكاسيون بالنسبة للإكسبوننسيال نحل الإكسبوننسيال هذه ونحل هذه ونحل هذه ونحل هذه باهي هذوك ارتحنا منهم باهي هنا كاتب بعد ما نحيت لي زيكسبوننسيال إيكال أوكي باهي تو باش نزيد نحل الراسين هذوما أوكي دونك باش نحل الراسين هذا باش نحل هذا باش نحل هذا هني كاتب جيست كي باش نحل هذوما يلزمني هني كاتب نضرب في راسين دو 1 بلس راسين دو 2 تصور واضح باهي هني كاتب باش يقعد 1 الفوق من هذه كلها باش يقعد 1 موان زي يعني كاتب باش يقعد عندي موان زي كان موان زي هذيا واضح به وهني باش يقعد ان سير شنو اي و 1 بلس راسين دو 2 واضح دونك هذه او كاري باش تولي 1 بلس راسين دو 2 به دونك باش نضرب من فوق فوا اي نضرب من لوطا فوا اي دونك ايكال به كي نضرب من فوق فوا اي دونك هي تولي عندي اي بلس 1 من جبت بلس 1 دونك موان زي كاري اي كاري تعطيني موان 1 نزيدها موان تولي بلس 1 مولوتا شو اللي عندي دونك نكاتي اي
يصير إي 1 بلس راسين دو 2 أوكي بلس 1 كالعادة عندي موان زي كاري دونك 1 باهي ني كي باش نزيد نحي الإي هاذي باش نحي الإي هاذي دونك اش قعد لي؟ قعد لي الفوق إي بلس 1 ولوطا 1 سير 1 بلس راسين دو 2 بلس 1 أوكي اللي هي إي بلس 1 ولوطا باش نوحد المقامات دونك باش تولي 1 بلس راسين دو 2 1 بلس 1 بلس راسين دو 2 أوكي اللي هي إيكال دونك عندي الفوق إي بلس 1 كالعادة تصير 1 بلس راسين دو 2 وني كي تولي عندي 2 بلس راسين دو 2 دونك إيكال إي بلس 1 وهذه كي تطلع الفوق باش تولي العكس دونك باش تولي عندي 1 بلس راسين دو 2 تصير 2 بلس راسين دو 2 واضح باهي توا حكاية مهمة على الآخر دونك عندي الإي بلس 1 وعندي الإي بلس 1 واضح دونك الإي بلس 1 خلاها ويلزمني نحاول كيفاش نخرج الكونستانت الأخرى اللي هي راسين دو 2 سور 2 من الحكاية هذي دونك هذه كلها يلزمني نحاول كيفاش نرجعها راسين دو 2 سور 2 باهي كيفاش نيكيت كالعادة يقال إي بلس 1 واضح باهي الآن هذه إذا كان نخرج منها راسين دو 2 سور 2 مش يقعد دونك نيكيت باش نخرج راسين دو 2 سور 2 واضح باهي نيكيتي عندي يصير دونك 2 بلس راسين دو 2 اوكي باش نبدا نخرج في راسين دو 2 سور 2 باهي الان هذيك كان نخرج راسين دو 2 سور 2 تقعد دونك نعمل العكس دونك اني دي سير راسين دو 2 اوكي بليز وبالنسبه للراسين دو 2 دونك بما اني كنت خرجت راسين دو 2 سور 2 دونك هذه عندي راسين دو 2 باش نضربها في 2 سير راسين دو 2 اوكي دونك اني كنت خرجت راسين دو 2 سور 2 ضرب في 2 سير راسين دو 2 ضربت في العكس كيما الان كيما راسين دو 2 باهي ايكال 1 بلس إي راسين دو 2 سور 2 نيكاتي عندي 2 بلس راسين دو 2 هذه متفاهمين فيها يلزمني الفوق زيد يولي عندي كيف كيف باه 10 سور راسين دو 2 هي باش تقعد راسين دو 2 علاش خاطر 2 إيكال راسين دو 2 وراسين دو 2 واضح دونك نعمل سامبليفيكاسيون بوحدة باش تقعد الأخرى دونك هني عندي راسين دو 2 هنيكاتي دونك باش نسامبليفي بالراسين دو 2 دونك تقعد 2 بلس 2 واضح دونك هذه 1 نجم نحي هذه ونحي هذه إيكال 1 بلس إي راسين دو 2 سور 2 هذه الفورمولا اللي نلوج عليها باهي دونك قلنا اون دوبير كي لي تريونغل أ بي سي اي ايزوسيل اي كي أ بي أ سي كونغري بي سير 4 موديلو دو بي دونك نكاتي كالعادة مازلنا في سي اوكي باهي عندنا لا فيكس دو أ سي سير لا فيكس نتاع أ بي إيكال راسين دو 2 سور 2 اوكي و 1 بلس إي باهي نكاتي عندي حاجتين أول حاجة عندي أ بي سير أ سي إيكال دونك إيكال شنو؟ إيكال الموديل دو أ سي سير موديل دو أ بي اللي هو إيكال دونك الموديل نتاع نومبر كومبلكس هذا معناها الموديل نتاع لا فيكس على فيكس اوكي دونك باش يكون إيكال راسين دو 2 سير 2 فوا الموديل تاع 1 بلس إي اللي هو باش يكون إيكال راسين دو 2 سير 2 فوا راسين دو 1 au carré plus 1 au carré, l'imaginaire au carré plus le réel carré égale racine de 2 sur 2 fois racine de 2 égale à 1 ok bah نيجاتي اش عندي AB sur AC égale à 1 alors AB égale à AC donc ABAC ABC est isocèle en A واضح به بالنسبة لللونج دونك عندي AB AC congrue l'argument de la fixe de AC sur la fixe de AB اوكي دونك نكيت العكس الأول هو اللي يكون ملوطة واضح به congrue à argument donc racine de 2 sur 2 و 1 plus i اوكي به اللي هو congrue l'argument de 1 plus i donc constante نجم نحاها واضح إذا كان constante positive donc congrue النمبر l'argument تاع نمبر complexe نفسه إذا كان constante négative donc تولي plus b
واضح؟ فهني كاتي عندي موديلو دي بي وهني عندي موديلو دي بي كيف هني كاتي موديلو دي بي. دونك هني كاتي كونغري ارجيومون امبليس اي اللي هي الارجيومون تاع امبليس اي دونك بي سور 4 موديلو دي بي. واضح؟ دونك الامبليس اي الامبليس اي دونك هي racine de 2 exponentielle اي بي سور 4. واضح؟ دونك الموديل راسين دو 2 والارجيومون هي بي سور 4. دونك هاكا علاش هاني كاتي عندنا ارجيومون دو ان بلس اي كونغري ا بي سور 4. باهي اخر حاجه هاني كاتي كونستروير الور لي بوان بي. اللي كان نجو هاني كاتي للفيغير دونك عندنا الا وعندنا سي مازالت البي. باهي عندنا حاجتين دونك الا بي ايكال ا سي دونك عندنا الا بي ايكال ا سي هذه حكايه. وعندنا الحاجه الاخرى عندنا ا بي ا سي كونغري ا بي سور 4 ميدلو دي بي. باهي أول حاجة نرسمو لونغل بي سور 4. دونك كي نجم نعمل مثلا دروات أسي أوكي ونعمل هكيك البربونديكولار على الأسي في الأ أوكي. هذه البربونديكولار على الأسي في الأ. باهي بعد كده اش نعمل نجي للونغل هذه دونك بما أنها بي سور 2 أوكي نعمل المنسف نتاعها. دونك نقولو مثلا هذه هذا هو المنسف نتاعها معناها لي زونغل هذوما الزوز إيكو كل واحدة بي سور 4. واضح؟ دونك تو عملنا بي سور 4 عملنا لونغل بي سور 4. نزلت البوان بي وين بتجي بالضبط؟ البوان بي باش تجي من الجهة هذه. علاش؟ على خاطر لونغل لازمها تكون لونغل ا بي ا سي بي سور 4. تو واش باش نعمل؟ تو باش ناخذ الميزور نتاع السيغمون ا سي اوكي باش نعملها نيكيتي. نقول مثلا البي تجي هنا. واضح؟ دونك نقيس هذه قداش ونعملها على الدروات هذه. واضح؟ كيما قلت لكم اول حاجه نعمل بيربونديكولار على الا سي في الا بعد نعمل منسف الزاويه هذه دونك بي سور 2 باش نقسمها على 2 دونك هذه بي سور 4 هذه بي سور 4 اوكي. بعد ناخذ القياس نتاع الاسي دونك نعمله على الدروات هذه دونك نقولوا بي تجي هنا دونك هذه البوان بي. واضح؟ باهي ان شاء الله تكون واضحه الكوريكسيون حتى كان الكتابه ماهيش واضحه بالباهي. اما ان شاء الله الفيديوهات الجايين يكونوا اوضح اكثر. ما تنسوش باش تشتركوا في القناه دونك وتخلوا لنا اذا كان عندكم سؤال والا راي والا اي حكايه. باهي دونك ان شاء الله يكون واضح كل شيء. السلام عليكم ورحمه الله.